عليكم. بعد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. من خلال حرص قناتنا على تقديم كل ما هو مميز وجديد، هنتكلم اليوم إن شاء الله على الغسالة ال جي 7 كيلو. زي ما احنا شايفين الغسالة البرامج كلها مترجمة للعربي وإنجليزي، فمش هنحتاج إن احنا نتكلم عنها بالتفصيل. هنتكلم باختصار شديد، هنقدم معلومات جديدة. من خلال أول معلومة، احنا بنتكلم دايما إن أنا أوقات مثلا البرنامج عندي طويل أو عندي غسيل لين عايز أنشفه، موجود عندي بره وعايز أحطه أنشفه، مش عايز أديله ضوء غسيل، أعمل إيه؟ هنا مش حاطط لي اسبين، حاطط لي رنز عصر وشطف، لكن مش حاطط عصر. هنا موجود عصر، فانا هعمل ايه؟ اول حاجه انا كده طفيت، هدوس باور وادوس تنشيف هنا مباشره، وبعد كده ستار. في الحاله ديت هو هينشف اوتوماتيك على طول بدون ما يدخل دوره غسيل. المعلومه الثانيه بالنسبة للغسيل المبدئي اللي هنا والغسيل المكثف. الغسيل المبدئي المقصود منه ان هو للنقع بس. الغسيل المكثف غسيل ونقع مع بعض، بيكون اقوى في الملابس اللي هي متسخة زيادة. الغسيل المكثف. المعلومة الأخيرة بالنسبة للحاف، طبعا هنا كاتب لي الحاف والغسالة 7 كيلو. مش معنى إن هو كاتب لي الحاف إن أنا مثلا أجيب حاجة نفس الوزن 7 كيلو، لا، إن أنا أجيب بطانية أو أي حاجة تكون وزنها 2 كيلو بس وتكون لوحدها. وده اتكلمنا عليه في التفصيل في الفيديو بتاع أفضل أنواع الغسالات لغسيل البطاطين. في نهاية الفيديو نتمنى إن شاء الله نكون قدمنا معلومة جديدة. عجبك الفيديو دوس إعجاب ودعمنا بالاشتراك في القناة، والسلام عليكم.